السيد اللي قلت لك عيشري من عندك موتور، ها هو فينا هو. هذا هو الموتور اللي قلتي لي عليه. شحال ما بديت الثمن؟ هذا الثمن ديالو 1,100,000. ماشي هذا هو الثمن اللي قلتي لي، لا. ماشي مشكل، رزقو يطلب فيه اللي بغا. ماشي يمكن لي نضرب بها شي دوره كنمر. خانا على الضمانة ديالك. على الضمانة ديالي يا صاحبي، عطية موتور يجرب، راه ثقة السيد، عطية موتور. وداك التيسير. سير اخي سير. راه ونجي الخاو. A few moments later. ياسين، هاد خانا شفتو تعطل اخا. وياه تعطل اخي بزاف، هذا ما بانش. خانا كتعرفو؟ لا. كتعرف عليه شي حاجة؟ لا والو. كتعرفو فين كيسكن؟ لا. فين كتعرفو؟ انا عارفه في الفيسبوك. احمد يا اخويا، تكويت اخويا، تكويت اخويا. اصاحبي 3 ايام هنا كنفتشوا على هاد الخانة، ما عرف فيه غبر. ماشي هو هذاك الموتور ديالي؟ وهذاك. سبحان الله، مرضي الوالدين، حتى فلوسك حلال. نصاب، سرقتي لي الموتور ديالي. الا بعد الظن اسما معلم. مشي ديك النهار غا عطيتيني الموتور، هودت هو يسكت بيا. زيد باش نديماري، وقفوا عليا جوج. واحد قال لي: ياك لاباس الخاو؟ قلت له: ما بغاش يديماري الخاو. قال لي: انا نديماري لك الخاو. عطيتو يديماري الخاو، صاحبو دفعني، هربوا لي بموتور. وهادشي اللي كان الخاو. واش يا صاحبي، انا قلت لك الراجل معقول اصاحبي، شحال عندك ما كتثقش. واجي تشوف بعينك الخاو، ما كيبغيش يديماري، اجي تشوف. هيا طلع ماشي معقول. اويلي اويلي اويلي، اش درت انا؟ ويلي.